Bonjour tout le monde. Donc اليوم غادي نشوفوا سلسلة ديال l'information ديال gestion des unités de soins hospitalières. Et bien sûr من بعد ان شاء الله راه كاين عندكم formation واحدة أخرى ديال gestion informatisée pour les hôpitaux وبالنسبة لي cliniques. Et bien sûr هاد لا فورماسيون غادي نشوفوا فيها بزاف ديال لي بوين. parmi les points اللي غادي نشوفوا dans tableau de matière فيها structure managériale ديال l'hôpital وكلينيك. فهاد structure غادي تعرفوا يعني لي ديبارتمون كاملين اللي كاينين في اوبيتال وكلينيك باش تسهل عليكم الخدمه، سواء او نيفو لا بغيتو ديروا ستاج في لوبيتال ولا في كلينيك، او سواء تخدموا ان شاء الله في اوبيتال ولا كلينيك. دوكا تكونوا ديجا عارفين ستركتور ديال لا جيستيون انتيريور ديالهم. من بعد غادي نشوفوا لو ايغاش ايغاشي اون ماتيير دو جيستيون دي زونيتي دو سوان. غنركزوا مزيان على لي زونيتي دو سوان باسكو لونيتي هي لو كور دو ميتيي ديال لوبيتال. ومن بعد غادي نشوفوا لو ستركتور ديال لورغانيزاسيون دو سوان، يعني لو سوان شنو لورغانيزاسيون، يعني ستركتور يعني اللي كاينين بور لي زونيتي دو سوان. من بعد نشوفوا لو رول ديال لانفيرمي دو شيف دون لا جيستيون دونيتي دو سوان. دونك حنا تنهضروا على الماجور، هو اللي مكلف لو رول، عنده واحد الرول كبير بالنسبه لا جيستيون دي سوان في لونيتي ديال اوسبيتاليير، ولا تنهضروا على الكلينيك. اي غادي نشوفوا لا ميتريز ديال لو اوتو جيستيون d'unité de soins par l'établissement hospitalier. هنا لا جيستيون كل اوبيتال عنده واحد لا جيستيون ديالو. مي اليوم نعطيكم واحد ليطا جينيرال، ولكن نتوما ملي غادي تمشيو للسطاج او تكونوا تخدموا في لوبيتال راه كاين واحد ان كاي ديال لي بروسيدور، يعني يكون عند كلينيك ولا اوبيتال راه هما تشرحوا فيه كل شيء على الاوتوجيستيون. وعندكم الحق انكم سواء مشيتوا درتوا ستاج او خدمتوا طلبوا بالبروسيدور اللي كاينين في لي زوبيتو، راه كاين عندهم يعني البروسيدور ديالهم من على حساب لي زونيتي كاملين اللي كاينين في لوبيتال وفي كلينيك. دونك الوغ دابا غادي نشوف معكم ستركتور سيدير دو جيستيون ولا ماناجيريال ديال لوبيتال ولا كلينيك ولا ان سونتر ميديكال. Bien sûr, avant de commencer, غادي نطلب منكم واحد الطلب، هو غادي تخدموا معايا. دونك الوغ الطلب هو انه غادي نخدموا على نشوفوا لو ريغلومون انتيريور ديال لي زوبيتو. وهاد الريغلومونطاسيون راه كاين واحد لا لوا، يعني قانون اللي هاد لا لوا دونك اون فيت راه منظم بالقانون ديال 34/09 اللي غادي تمشيو غادي نحيد بور بوين تمشيو لو سيت اوفيسيال ديال المينيستر دو لا سونتي. دونك غادي ديروا santé.gov.ma ريغلومونطاسيون اي باج سيستيم دو سونتي. دونك هاد لو لين اللي تشوفوا من بعد غادي تكليكيو على سيستيم دو سونتي اي اوفر دو سوان وتيليشارجيو هاد لا لوا. دونك هاد البي دي اف تيليشارجيوها. دونك البي دي اف تجيكم هي هادي. دونك في البي دي اف غتقراو هادشي كامل في البي دي اف، ياك ميم با تقريبا كاين واحد 4 ديال الصفحات. دونك غادي تقراوها ومن بعد راه غادي نجلسوا باسكو هنايا كاين بزاف امور نشرحها لكم بالنسبه لا لوا. دونك يعني باغ اكزومبل تشوفوا لارتيكل، دونك لارتيكل تيهضروا على لا لوا هنايا. Et deuxième partie, maintenant, le système de la santé est conçu de l'ensemble des instituts, des ressources, des actions organisées par la réalisation des objets fondamentaux de la santé, la base, etc., la solidarité, etc. Donc, هنا تقراو هذا ومن بعد راه غادي نجلسوا وغادي نشرح لكم ايطا بار ايطا. مي ليسونسيال قراوه وديروا لي واحد بالنسبه ديال التلخيص شنو فهمتوا من هاد لا لوا ديال الكادر اللي تنظم لا ريغلومونطاسيون ديال لي سيكتور ديال لي زوبيتو في المغرب. وبغيتكم ضروري تركزوا على هذه القضيه. دونك بالنسبه كما قلنا لا لوا غادي نرجع. دونك الوغ
كاين حتى واحد النقطة مهمة، كاين لا ديريكسيون دي زوبيتو دي سوان اوبليغاتوار، هادو هما تابع لوزارة الصحة، وغادي تلقاو واحد لو غيد دامبليمونطاسيون دو ريغلومون انتيريور دي لي زوبيتو، غادي تلقاوه في جوجل، جوست غادي طابيوه لو غيد هنايا، اي بوي غادي تلقاوه. دونك يمكن لكم تشوفوا وتقراو شويه على لي ريغلوماسيون انتيريور ديال لي زوبيتو. هادشي غادي ينفعكم ان شاء الله في لي ستاج ديالكم او في الخدمه، سواء خدمتو ديريكتومون افيك لي زونتربريز اللي تيخدموا pour le recrutement vers les hôpitaux او مع كلينيك ولا اوسبيتاليير. دونك اون فيت غتعرفوا هاد القضيه. الوغ بالنسبه لينا دونك هنا تنجيو تنهضروا على الديفينيسيون ديال اوبيتال ولا كلينيك. دونك هنا تنهضر على l'hôpital. Donc les hôpitaux sont des établissements de santé ayant pour mission, les missions dialont de dispenser avec soin et hébergement des prestations de diagnostic, de soins et des services aux malades. L'essentiel, hôpital هو واحد كيما نقولوا اوتيل ياك اللي الناس يجيو ليه عندهم مرض تو سامبلومون. كاين اللي تنابرجيو وكاين اللي ما تنابرجيوش، وتنعطيوهم واحد البريستاسيون دو سيرفيس. باش تبدا تيجي عندي واحد السيد مريض، تبدا بالدياغنوستيك، موراها تندوزو لو سوان اي لي سيرفيس او مالاد، باسكو الناس يجيو عندنا مرض. اوكي دونك الوغ وهاد ليتابليسمون فيها اوسبيتاليير غارونتي لا بيرمانونس دي سوان. دونك بيان سور من تيجيو هاد الناس عندنا، كاين لي ناس اللي دار اكسيدا، كاين اللي عنده واحد المرض غراف، كاين سكون ابيل لي زيرجونس. دونك هنا كاين سكون ابيل لا بريستاسيون دو سوان et d'aide médicale une urgence, les urgences, et contribuer, autrement dit, la collaboration avec les établissements de formation et de développement de la réalisation des activités de recherche en matière de santé publique, d'économie, de la santé et d'administration sanitaire. النقطة مهمة بزاف باسكو لو رول ديال اوبيتال متيبقاش الرول ديالو غير على حساب لو سيرفيس، مي تيزيد تيديفلوبي لا فورماسيون فيزافي هذوك الاطباء اللي تيقراو، الفرامليه اللي تيقراو، لي سونتر بريفي اللي تيكونوا دايرين شراكات مع الكلينيك ولا زوبيتو اللي تيمشيو عند الدراري تيديروا ستاجات ديالهم، تيقراو تشوفوا لي باسيون باش يتعلموا هذوك الناس لي ميتي، باسكو الميتي خاصها البراتيك 100%. دونك هنا هذا ديفينيسيون ديال لوبيتال او كلينيك. من بعد كما شرنا دونك هنا قلنا هاد دياغنوستيك سوان ديس تنزيدو دي زاكسيون وحده اخرى اللي تيديرو لي زوبيتو سيرتو سبيطارات. وهنا تنهضر على السبيطار باسكو السبيطار تنهضروا على سبيطار ونهضروا على كلينيك. سبيطار ديال الدوله تنهضروا على سبيطار ديال الحومه اللي عندكم في داركم حدا داركم، هذيك ديال الحومه اللي صغير تكون ديال الكارتي. وكاينين لي زوبيتو استشفائيين يعني مركب ولا استشفائي جامعي، تكون تلقى الجامعه كليه ديال الطب، وفي الكليه ديال الطب وطب الاسنان وطب ديال يعني ميديسين كامل تلقى اون فيت سيدير لوبيتال تسمى المركز الاستشفائي الجامعي. دونك وكاين الكلينيك حتى هما سي ابا سون دي زونتربريز بريفي اللي هما تيكونوا دوطخ سوا بريفي ولا بوبليك. دونك انا تنهضر في الكلينيك باسكو كاينين لي كلينيك ديال البريفي وكاين ديال البوبليك وكاين لي سونتر ميديكو. دونك هنا بالنسبه لينا شنو تيديروا لي زاكسيون تيديروا تيخدموا على الميديسين بريفونتيف. شنو هو الميديسين بريفونتيف؟ الميديسين بريفونتيف هو لا قدر الله شي مرض اللي غادي تنتوقعوا انه غادي بحال مثلا كورونا فيروس، المرض اللي ما عندناش في الكاتيجوري ديالنا وجانا في البريفونتيف. دونك تنديروا سكون ابل لي بريفونتيف باش ما يتاتاكاش ناس بزاف. دونك الوغ كاين ميديسين بريفونتيف اللي بروفوار دي مالادي اللي غادي يجيو بليس ليدوكاسيون بور لا سانتي. بيان سور كاين عندنا اسيستانت ميديكال ديرجونس تبقى اي لا فورماسيون براتيك des étudiants en médecine, pharmacie, les élèves des instituts écoles de formation professionnelle, les formations de cadre rapport, etc. Donc on va assurer la pratique parce que nous sommes assistant médical,
خصكم تبراتيكيو في لي ليو. دونك الوغ تمشي تبراتيكي، تمشي للوبيطال تشوفي اكسيتيرا باش تابليكي هذاك الشيء اللي قريتي يعني اون فيت في لو سونتر فورماسيون او سوا قريتي اون فيت في ليكول ديالك. Et bien sûr, qu'il y a ce qu'on appelle la formation continue des professionnels de gestion de santé. Et bien sûr, c'est l'activité de recherche. Donc, on a les hôpitaux qui ont les recherches, il y a des laboratoires qui font des recherches, soit des virus, soit des أمراض جديدة, soit etc. Donc, on a le rôle qui est كبير يعني ديال hôpital ولا مركب استشفائي جامعي. Alors, donc هنا تنهضر على لي فونكسيون ديال لوبيتال. دونك باينه الاولى هي الميسيون الاولانيه ديال اوبيتال ولا كلينيك ولا اي بلاصه. يعني اول ميسيون سي دياغنوستيك. دونك دياغنوستيك تيجي عندي مريض، اول حاجه عندي الدياغنوستيك، موراها تنهضروا على التريتمون. يعني التريتمون تيدوز التريتمون او لوتوليير اون فيت ليبرجمون ديال الناس. من بعد كاين واحد ميسيون دو ديفلوبمون بروفيسيونيل. Donc, côté professionnel, tu as un droit à la RH, NAS, etc. Donc, l'enseignement, tout ce cas, parce que l'enseignement, NAS de la médecine, ou le NAS, le paramédical, ou le familia, ou tu as un droit à la NAS, les assistantes médicales, etc. Donc, c'est pas l'enseignement parce que c'est lieu de la pratiquer, qui est la recherche et l'expertise. Bien sûr, une mission de santé publique et un service public, les assistantes ou les soins. تبقى واحد الميسيون مهمه بزاف، سي الميسيون ايكونوميك اي ماناجيريال فيها لاشا، جيستيون دو برودكسيون اي لا ديريكسيون. باسكو ما يمكنش اوبيتال يعني كاينه كوتي اللي مهمه بزاف ديال السوان، ديفلوبمون بيرسونيل، سونتي بوبليك، وتبقى عندنا لا ديريكسيون تجيري هاد لوبيتال لي بوزوان ديالو ماتيغ ديال لي زاشا، لا برودكسيون اكسيتيرا، لا في. كاين بزاف امور تندرو في لوبيتال. Alors, donc هنا بالنسبه لينا الستركتور ديال لوبيتال الكلينيك. دونك بالنسبه للوبيتال سي اون انتربريز دو سيرفيس دو سوان. يعني اوبيتال ديال الدوله هذاك ليو ديال الدوله، كلينيك انتربريز حتى نهضروا انتربريز الهدف ديال الربح. كاين لي سونتر ميديكو هذوك راه بوحدهم. دونك الوغ سي دو سيرفيس دو سوان offrant aux patients en surplus des soins l'oula. Il offre des soins, l'hôtellerie, l'alimentation, une assistance sociale et morale. هذه نهضروا عليها باسكو هذه مهمه بزاف. علاش؟ ما حيت نهضروا على اسيستانس سوسيال اي مورال. هو باسيون دخل عندي غادير عمليه او مريض، هو راه في الموراليتي ديالو راه طايحه، المونتاليتي ديالو الموراليتي ديالو. Donc le rôle ديال autant que assistante sociale, assistante médicale, infirmier ولا طبيب، يعني ديما تكون انا في الجنب هذاك السيد تنقول ليه فوالا ان شاء الله بيكون عندك الباج، ان شاء الله غادي تشافى اكسيتيرا بور هذيك لي اسيستانت سوسيال في هذيك الهضره المزيانه وكيفاش نهضر معاه اكسيتيرا. دونك لوبيتال بيان سور ملي كليو تيجيو عندنا سون دي باسيون. اي بيان سور اون فونكسيون كوميرسيال تنهضروا على لي زاناليز دو بوزوان دي كليون. الاولى هو شنو محتاج، باسكو تنهضروا حنا ملي قلنا اونتربريز سيتادير هو راه جي عندنا مثلا جا عندنا الكلينيك غادي يخلص، دوك غادي يخلص فلوس. دونك غادي يخلص فلوس نو سان كليون اللي هو خصني نشوف لو بوزوان ديالو لا يحتاج. دونك البوزوان خصني نسمع ليه، خصنا نعرفوا شنو بغا. اي بيان سور بور ميزوري لا ساتيسفاكسيون ديال البوزوان، باسكو هو من غادي يكون ساتيسفاي راه يقولها الناس، يقول هذيك الكلينيك الله عمرها دار وطلقت مع السيد الله عمرها دار كذا. هو هذا الميساج نصيفطو لكم. دونك ركزوا على واحد القضيه، خدمتوا في الدومين ديال الميديكال حاولوا تكون عندكم غولاسيون افيك لي كليون مزيانه، ضحكوا معاهم، عطيوهم الوقت، ما تنهضوش معاهم، هضروا معاهم مزيان، عطاوهم الكلمات الطيبه باش تكون عندكم هذيك لا غولاسيون بينكم وبينهم مزيانه. اي بيان سور لو كليون تيمشي وتيجي وبارفوا تيقول لي تيجي تيسول على فلانه بغيتها اكسيتيرا. دونك حاولوا ركزوا على هذه القضيه، سي لو غولاسيون افيك لي باسيون و افيك لي كليون. دونك هنا
غادي نشوف معاكم ستركتور دو لورغانيزاسيون اوسبيتاليا. هاد النقطه مهمه بزاف، غير هما هاد النقطه الله يرحم والديكم بالنسبه لهاد النقطه ستركتور تتفاغيا من بلاصه لبلاصه. دونك انا تنشوف معاكم بالنسبه للوبيتال اللي كبير مثلا تنهضروا على اوبيتال مثلا كما تنهضر على بحال مثلا هنا في الرباط الشيخ زايد، او تنهضر على افيسين، يعني لي زوبيتو اللي كبار اللي تكون عندهم بزاف لي زونيتي وبزاف ديال لا برودكسيون ديال لي سوان. دونك هنا تنهضر على هكذا على استراتيجيه تكون كبيره، يعني لورغانيزاسيون ديالو تكون كبيره. باغ كونطخ تلقى اوبيتال صغير لورغانيزاسيون تكون صغيره، يعني سبيطار ديال الحومه ماشي هو سبيطار كبير. كلينيك عتاني على حساب عتاني الكلينيك واش كبير لا طاي ديالو واش كبير واش صغير. دونك الكلينيك تنهضروا على نومبر ديال لي اللي عنده مثلا لي والانفراستركتور اكسيتيرا. دونك الوغ هذا جوج باغيه، ما حنا تنمشيو في لينا يعني كبيره. دونك بالنسبه لينا تلقاو لو سونتر اوبيراسيونيل غادي نشرحو، لو سومي ستراتيجيك، la ligne hiérarchique, la technostructure, les fonctions de support logistique. Donc, خمسة ديال les éléments fondamentaux. هادو عقلوا عليهم خمسة اللي كبار. دونك نبداو نشرحو. دونك الو في لوبيتال كاين عندنا سومي ستراتيجيك. دونك هنا تنهضروا سوا دو كونساي ديال لادمينستراسيون ولا لا ديليغاسيون. تكون في الدوله تلقاو الوزاره ديال الصحه والمندوبيه ديال الصحه تكون في لا سومي ستراتيجيك، وعندنا المينيستير دو لا سونتي. هنا بالنسبه للبريفي بريفي تلقاو لو كونساي دادمينستراسيون، دونك الناس اللي بروفيسور اللي مكريين هذيك الكلينيك، يعني الناس موالين الشيء سواء تيكون هو مول الشيء يعني حاط الكابيتال، وتلقى بروفيسور ولا دي ميدسان مجموعين ودي بروفيسور مجموعين وكرياو كلينيك. تلقاو مثلا فونداسيون ولا تنهضروا على اسوسياسيون جمعيه ولا فونداسيون، تلقاو عاوتاني الاداره ديالو سومي لو سومي استراتيجيك. هادو الكبار الناس هنا الفوق اللي مزرق. من بعد تنشوفوا لا لين هيرارشيك اوكي، ومن بعد تنشوفوا لو فونكسيون دو سيبور لوجيستيك اللي علمت عليه لي تكنو ستركتور، ومن بعد تنشوفوا لو سونتر اوبيراسيونيل. دونك تنهضروا على لو سونتر اوبيراسيونيل سيتادير هو اللي تيدي تو سكيلي اوبيراسيون. دونك لو سومي ستراتيجيك كاين واحد لا هيرارشيك اللي تمشي معنا بالزرق، ولو سونتر اوبيراسيونيل اي لو فونكسيون دو سيبور لوجيستيك اي تكنو ستركتور. بيان سور غنشرحوا هذا الشيء بالديتاي. الوغ لو سونتر اوبيراسيونيل دونك من السميه ديالو باين لينا تيدير سكون ابل دي اوبيراسيون اوكي. Elle constitue de l'ensemble des unités de soins. هذه نشرحوها unité دي les unités de soins ماشي وحده. علاش؟ حيت حنا ملي تمشي للوبيطال تلقاو بزاف لي سبيسياليتي لو زونيتي ولا لي بلوك. دونك تلقى مثلا هنا ديال الولاده بلاصه يونيتي، هنا ديال مثلا طب العيون، هنا طب الراس، هنا طب ديال الحنجره اكسيتيرا، هنا طب مثلا ديال الاعصاب اكسيتيرا. دونك هنا تلقى بزاف دي زونيتي دونك دو سوان. اي سيرفيس ميديكو تكنيكي تهضروا على الميديكو تكنيك، تهضروا الناس ديال التكنيك في الميديكال بحال مثلا لابوغاتوار، تنهضروا على لي راديولوجي اكسيتيرا. دونك الناس ديال التكنيك اللي تيخدموا معانا في السونتر ديال اوبيراسيونيل. بيان سور لي كارactérisés par un autre niveau de la spécialisation تنزيدوا عليهم des acteurs de santé بحال les médecins, les infirmières, les paramédicaux et les assistantes médicaux. Il assure la production du service dans le propre environnement du client. Chaque unité opérationnelle possède un matériel, un équipement spécifique selon sa mission. Donc, alors, là en général, donc les gens qui ont un matériel, ont l'équipement selon la mission ديالو. دونك هادي جراحه خصو جراحه، هاد السيد عندي مثلا تولد خص الماتريال ديالها، يعني اي بلاصه راه عندها الماتريال ديالها. دونك تفاهمنا على سونتر اوبيراسيونيل. غادي ندخلو على لو ستركتور.
Donc بالنسبة لينا la technostructure بين سمية en fait هنايا il assure la coordination du travail pour le rendre efficacement يكون في الناس ديال التكنيك. Cette partie prend de l'importance lorsque l'organisation grande est complexe. Donc l'essentiel de cette unité, c'est l'organisation du travail du centre opérationnel au niveau du matériel. Donc هذه باينه باسكو هاد الناس باش يخدموا خصهم ماتريال يكون خدامين. الماتريال قديم خصو يتحيد، ما خصنا ماتريال جديد. دونك تيكون عندنا التكنيكو ستركتور هو الاسيو هاد القضيه. من بعد كاين لي زونيتي فونكسيونيل او سيبور لوجيستيك. هاد لو سيرفيس حتى هو مهم بزاف. علاش؟ هاد لو سيرفيس عندنا تيخدم ديريكت و انديريكت، حيت هاد الناس كما تنهضروا على لو سونتر دو اوبيراسيونيل تيخصهم يعني رياليزيو لي ميسيون ديالهم. شنو هي لي سوان. دونك باش يرياليزيو لي سيرفيس ديال لي سوان يعني خاصهم ان سيبور اللي يكون معاهم لوجيستيك. دونك سواء بالديريكت ولا انديريكت. مثلا نهضروا على بالنسبه للديريكت ولا انديريكت، تنهضروا مثلا تيخصنا لو سيرفيس ديال البوستال، يعني سيرفيس بوستال بين يونيتي ولا يونيتي، ولا مثلا من بلاصه مثلا عندنا لا ديليغاسيون خاصنا مثلا ماتيريال وشي حاجه واقفه عليها، مثلا المينيستير خصنا شي حاجه في المينيستير، ولا خصنا شي حاجه مثلا الله بو اكس اكسيتيرا. دونك الوغ تيكون الخدمه ديالهم هي هذه. وعندنا الثاني تيكون عندهم كورديناسيون مع الديبارتمون تكنيك، مثلا مثلا خاصنا ماتيريال اللي غادي نمشيو نشريوه مثلا من مدينه واحده اخرى ولا فونيسور واحد اخر، او خصنا نديرو مارشي من بلاصه لبلاصه. دونك لو رول ديالهم هو هذا. دونك الوغ هما يا سي لو فونكسيون اللي تيخدموا بالديريكت او انديريكت، ولو عندهم رول مهم بزاف. الوغ نرجع الثاني اللي يارشيك. اللي يارشيك هو اللي شفناه هنايا. دونك هو هذا الزرق، هذا الزرق سي لي يارشيك اللي قلنا اللي عنده الغولاسيون افيك هنايا لو سومي استراتيجيك هما الناس ديال الاداره ولا كونسيل و السونتر اوبيراسيونيل. هاد لا لين المهمه ديالها هنا شنو فيها؟ شكون تتكون؟ ce sont des médecins, des cadres infirmiers ayant une autorité formelle qui assure la gestion du centre opérationnel. Donc هنا تنهضروا على médecin chef ou l'infirmière ou l'infirmier chef اللي هما تيكون عندهم العلاقه بينهم وبين لو سومي. يعني ما يمكنش ان مثلا انا خدام في اوبيتال وعندي لا ديريكسيون الكبيره يتهضر مع الاطباء كاملين، او تهضر مع الفرامليه ولا مع لي اسيستونط كاملين. دونك تيديروا هما واحد لو شيف ديبارتمون ولا دي زونيتي، هو اللي تيهضروا معاه، هو اللي تيكاد لا بلانيفيكاسيون تيطلع الاداره، عنده كورديناسيون ديريكتومون افيك الاداره، و تيكونترولي لي اكتيفيتي دو برودكسيون دو سوان اي دي سيرفيس sur la base على دي بابراس. اليوم عندي بلانيفيكاسيون مثلا لي غارد اشحال ديال لي ميدسان اللي عندي في لي غارد، لي زانفيرمي هما اللي يخدموا اليوم او نيفو ديال الماتيريال، ها اللي عند الماتيريال شنو البوزوان ديالي ديال الريسورس هيومان او نيفو ديال اي حاجه تطلع الاداره تيغومونتي. يعني تيبقى عنده الخدمه على لي دوسي ديال لي باسيون اللي هما شحال ديال لي باسيون دوزنا، لي كونسلطاسيون اللي درنا، لي دياغنوستيك، لي تريتمون اكسيتيرا. دونك لي زانفورماسيون كاملين تيكونوا بين لو سونتر اللي هضرنا عليه هنايا ديال سونتر اوبيراسيونيل ياك، وبين لي هيرارشي اللي تيغومونتي لي زانفورماسيون الناس اللي الفوق، وهما الناس ديال السومي استراتيجيك اللي هما تيديروا لا في تيديروا السويفي ديال لوبيتال. الوغ نرجعوا الثاني ليهم. دونك هذه مفهومه. دونك ترجعوا لو سومي استراتيجيك. هاد السومي استراتيجيك لو رول ديالهم لا ميسيون برينسيبال سي لو بيلوتاج، سي لا جيستيون. دونك هما اللي تيجيريو لوبيتال. دونك لي ميسيون دو بيلوتاج سوا تيجيروها بالديريكت
en relation avec le directeur ou تيكون عندهم مثلا بحال المينيستير هي اللي تابوي عليهم راه ديليغاسيون تابوي عليهم او تكون مثلا عندنا ان كونسيل نديرو الناس اللي واخا ما يكونوش هما معنا سبيطار هما معنا كو لا فاي تيتجمعوا تيهضروا تيشوفوا الامور كيفاش دايره دونك البيلوتاج اي عندهم علاقه بين لا ديريكسيون ادمينستراتيف تندرو اداره اي حاجه خاصه بالاداره في لا جيستيون كونطابيليتي ressources humaines الفينانسمون لا بنك الفلوس شحال دخلات شحال خرجات لي شارج اكسيتيرا اي لا بارتي ميديكال دونك تنهضروا في الميديكال سي لو سونتر اوبيراسيونيل au niveau ديال لي ميدسان لي انفيرميي اكسيتيرا دونك هنا غادي نلخصوا هادشي كامل هو انه لي ديفيرون فونكسيون du management hospitalier, c'est le management et la gestion, sont exercés selon trois dimensions. L'oula, on a la politique générale, gestionnaire et conseil médical. Nous allons dire comment dire. Hôpital, c'est la gestion d'hier. Une gestion de A jusqu'à Z. خصني من حاجة صغيرة حتى الكبيرة. Ok? Le conseil médical هو بالنسبه لنا لو ستاف اللي عندي ميديكال او نيفو ديال لي باسيون كاين عندنا لا جيستيون جورناليير هي لا ديريكسيون دونك لا ديريكسيون اللي هما تيكون عندهم ديما العلاقه بين لو ستاف ديال الميديكال و لو ستاف كامل اون فيت ديال لوبيتال اي ليكزيكوسيون sont des gens qui exécutés, sont des chefs, soit du département médical ou infirmière. Donc, tu connais un chef qui exécute les tâches. Vis-à-vis avec les patients. Donc, les actes qui amènent le management hospitalier. Donc, l'organisation hospitalière est complexe et par la diversité des cultures, des mentalités et des comportements des acteurs qui mutement du pouvoir. Donc هنا الخلاصة الكبيرة ديال لوبيتال. alors هنا غادي نلخصوا هاد القضية هنايا بهاد اون فيت هاد الدياغرام اللي درنا فيه. دونك هنايا كاين عندنا لو ديليغي او كونساي ادمينستراسيون دونك اللي هضرنا الفوق سو ديليغي دونك ديليغاسيون تكون مينيستير دو لا سونتي ديليغاسيون ديال السونتي او يكون كونساي d'administration تيكون هنايا الفوق دونك هما اللي تيكون الفوق يعني من بعد عنده علاقه مع كوميتي دو جيستيون دونك هنايا دونك هي اللي تتكلم بلا جيستيون تعطي لي زانفورماسيون اكسيتيرا اي ابري عنده علاقه مع لو ديريكتور المدير تيقول المدير ديال لوبيتال اللي عنده ديريكتومون ريلاسيون افيك لي ديليغي و لو كونسيل اللي تيغومونتي لي زانفورماسيون مع الكوميتي هنايا بيان سور هنايا تنهضروا اوتون كو اسيستانت ميديكال تقدري تخدمي هنايا او تخدم هنا اوتون مع الكوميتي دو جيستيون معاهم باسكو هنا تيكون دي بابيي دي بابراس انا هاد الناس تيعرفوا غير الوراق دونك اي حاجه تيكون عندهم تيغومونطيو لهم دي رابور و تيكونوا ريلاسيون ديجا مع هذا و الديريكتور بيان سور حتى هو تيكون عنده سيستيم دانفورماسيون تيكون دي بابيي تيغومونطي لي زانفورماسيون الناس ديال الفوق الو لو ديريكتور تيكون عنده الريلاسيون مع الكوميتي ديتابليسمون تتكون معاه تكون عنده واحد الكوميتي دو سويفي ديفالياسيون اللي تعطيو دي رابور كوتيديان على السويفي باسكو ميمكنش هو يدير مقدرش هو يهبط حتى لتحت افيك الميدسان شاف او زانفيرميي دونك ديريكتور تكون عنده كوميتي سويفي ديفالياسيون اي كوميتي دو لوت كونتر لي زانفيكسيون دونك الكوميتي تكون مجموعه كل كوميتي تكون عندها ان شيف ديالها ولا ريسبونسابل عليها وهاد الكوميتي تكون عندها ريسبونسابل و تيغومونطو لي زانفورماسيون لو ديريكتور et bien sûr كما قلنا لو ديريكتور عنده كوميتي دو برودكسيون و bien sûr لو ديريكتور تيهبط باسكو لو ديريكتور كاين عندنا نهبطوا تلقاو لي بول دونك تلقاو البول دي زافير ادمينستراتيف اللي هو عنده العلاقه الكبيره مع لو ديريكتور باسكو تسكيل ادمينستراتيف اداري تيكون عنده علاقه مع لو ديريكتور اي بول دي سوان دي انفيرميير اي بول دي زافير ميديكال هادو ثلاثه ديال لي بول اللي مهمين بزاف اي بيان سور نطلعوا واحد شويه تلقاو لو سيرفيس دو لا فارماسي هوسبيتاليير يعني كل اوبيتال
او كلينيك او سونتر ميديكال تكون عنده واحد الفارماسي ديال الداخل يعني ديال السبيطار وتلقاو لي سيرفيس داكاي اي دادميسيون اللي تيكون اون غولاسيون حتى هو هنايا. دونك من بعد بالنسبه لي بول دي زافير ميديكال هما تيتكلفوا الناس بالميديكال عندهم دو غولاسيون. عندهم الغولاسيون عندهم هما في الدوله كاين الكونساي دي ميدسان دونتيست هذا الهيئه ديال الاطباء. هاد الهيئه كاينه هي مؤسسه يعني معزوله اللي خاص بها الاطباء يتجمعوا بعضياتهم تينوميو عندهم المدير ديالهم تيتكلفوا باي حاجه خاصه بهم النقابه شي واحد بغى يفتح شي عياده ديالو بريفي خاصو شي رخصه خاصو شي حاجه كاين دي بيناليتي يعني شي طبيب مثلا محترم الشروط ديال القانون باسكو عندهم واحد القانون ديالهم خاص بهم ديال الاطباء الهيئه كاين واحد القانون تينظم المهنه ديال الطب في المغرب وكاين يعني اللي ما اختارش القانون اكسيتيرا تتكلفوا هاد الهيئه ديال الاطباء والصيادله ديال لي دونتيست. اي بيان سور كاين عندنا ثاني لي زانفيرمي هما عندهم لو كونساي ديالهم اي لو بول دي سوان دي زانفيرمي. بيان سور من تنهبط هنا دونك تنرجع للبول دي زافير ميديكال تلقى لي ميدسان شاف وملي هضرنا معاهم ملي عندهم هذيك لا رولاسيون افيك لا ديريكسيون ديبارتمون وهنا تهضروا لي ديبارتمون لي سيرفيس ميديكو اللي كاين عندنا بالنسبه للبول دي زافير ميديكال والبول دي سوان انفيرميير تلقاو لي زانفيرميي شاف ديبارتمون و سيرفيس ميديكو. دونك تلقاو لي زانفيرميي شاف وهاد لي زانفيرميي شاف هذا دي زونتي دو سوان دي سيرفيس دونك هو اللي تلقى عنده العلاقه مع لي ميدسان باسكو شكون تيدير لي سوان تيديروا لي زانفيرميي دونك تلقى عنده العلاقه مع لي ميدسان والعلاقه مع دونك اون فيت لي زانفيرمي. دونك بالنسبه لينا اللي مهم بزاف هو هاد البول بثلاثه مهمين. علاش؟ حيت البول دي زافير ميديكال تلقى عنده علاقه مع البول ديال لي زانفيرمي تيدوز كلشي على لي زانفيرمي شاف وتلقى الوسط ديالهم لادمينستراسيون. وهاد القضيه نشرح لكم بزاف وها البلاصه ديالكم نتوما يعني تنهضر على اسيستانت ميديكال راه تخدمي هنا مع الديريكتور اداره في لو بول دي زافير ادمينستراسيون. علاش؟ حيت هنايا ملي تنجي تلقى مثلا نعطيكم مثال نهضروا على الولاده يعني اوبيطال تنولدوا ياك لاكوش. دونك تلقاو لو ميدسان شيف جاتنا سيده خاصها تعمر الدوسي ديال الباسيون ديالها ياك تعمر الدوسي غادي يشوفها الطبيب ملي غادي يشوفها الطبيب دوك تعمر الوراق غادي يعمر الوراق هو دار لها الدوسي ديالها ديال الكونسلطاسيون وهذا عطى الرابور ديالو تيدير الرابور ديالو بيان سور هذا الرابور تيرجع لنا للبول ديال لادمينستراسيون اداره. دونك هاد السيده بقات غاديه ولدات دوك الولدات تمشي عند الانفيرمي شاف باش تجي السيده الساج فام باش تولدها تدير حتى هي دار الرابور ديالها شكون اللي ولداتها السميه ديالها هاد الدوسي اوكي تمشي السيده سالت ولادها اكسيتيرا سالينا دونك باش يعطيوها هذيك الورقه ديال الولاده تمشي لاكاس باش تخلص ولا عندها سي ان اس اس ولا اكسيتيرا في لو بول ديال لادمينستراسيون حتى تسالي له الدوسي ديالها باش نسدوه. دونك تلقى هذيك لا غولاسيون ديال بول دي زافير ادمينستراتيف راه عندها علاقه مع الناس ديال ديبارتمون ديال لي زافير ميديكال هنا وديال لي سيرفيس وعندها علاقه مع الديبارتمون ديال لي زانفيرميي و لي سوان انفيرميير. دونك نتوما اوطون كو دي اسيستانت ميديكال راه لو رول ديالكم سي ادمينستراتيف بيان سور اي تقدروا ديفلوبيو لو رول ديالكم فيغ لي سوان او تقدر هنا تخدم سوا افيك لو ميدسان شاف الديبارتمون ديالو داخل معاه باسكو تلقى ميدسان شاف عندنا بزاف لي ميدسان مي شاك ميدسان شاف تكون عندنا بزاف لي رابور تكون عندنا بزاف لي باسون اللي تيدوزو وتيخصنا لي دواسا اللي غادي يتقادو هنا ويطلعوا للبول لي زافير ادمينستراتيف او لي زانفيرمي شاف اللي حتى هو تيدير لي رابور ديالو باش يطلعوا لا بارتي ادمينستراتيف. دونك لو رول ديالكم سي بوليفال يعني نتيا وانت اللي تخدم اوطون كو اسيستانت ميديكال في لوبيتال ولا كلينيك ولا سونتر ميديكال راه عندك بزاف اللي تخدم سوا افيك لا ديريكسيون سوا افيك لو كونساي دادمينستراسيون سوا افيك لو بول دي زافير ميديكال او سوا افيك لو بول دي زافير ادمينستراتيف او سوا افيك لو بول دي انفيرميير. دونك الحصه الجايه ان شاء الله دونك تنطلب منكم غادي الحصه الجايه دونك قبل ما نطلب منكم دونك الحصه الجايه غادي نشوفوا ان شاء الله شنو لو رول ديال لي زافير ميديكال
les affaires médicales, donc c'est mal pas. Donc les missions ديالهم et l'organisation ديالهم, mais بغيت منكم هو انه par email او واتساب. دونك صيفطوا لي الترافاي هو بالنسبه للناس سواء خدامين في كلينيك ولا اوبيتال ولا داروا ستاج، يقول لي شنو هما لي ميسيون اللي تيبان ليهم بالنسبه البول ديال لي زافير ميديكال والاورغانيزاسيون بالنسبه لهم تيشافوها، وبالنسبه لي زانفيرميير شنو تيعرفوا على لو بول ديال لي زانفيرميير ديال لي سوان. و البول لي زافير ادمنستراتيف شنو هما لي طاش اللي en fait يديروا l'organisation. وغادي ندiscuter ان شاء الله هاد لي بوين كاملين وغنشرح لكم comment ça marche.